ازيكم يا شباب؟ النهارده معاكم ماريو من قناه ماريو ريفيو. النهارده هنتكلم عن كوندنسر ميكروفون اس اف 36. طبعا لو مش مشترك في القناه انزل اشترك حالا، وما تنساش طبعا تعمل لايك. طبعا كل واحد بيعمل محتوى على اليوتيوب او اي موقع تواصل تاني، اهم حاجه لازم يصاحبها بعد الكاميرا هي المايك. وانا للاسف اتعطل المايك بتاعي مني وخرب، وحاولت اصلحه وفعلا صلحته، بس كان اي هزه بسيطه بتضيع الفيديو عليا وبيضيع الحماس اللي بيكون جوايا. وعلشان كده كنت محتاج اشتري مايك، وفعلا اشتريت بس اتنين، واحد هتكلم عنه الفيديو دوت، وواحد هتكلم عنه الاسبوع الجاي ان شاء الله، فاشترك. الانبوكس كان بسيط جدا ومكنتش محتاج مقص الصراحة، يعني هو بس هتسحبه من تحت ومفيش غير المايك عادي جدا والستاند. المنتج بيأدي الغرض منه بشكل كويس جدا بالنسبة للسعر بتاعه، بس انت لو معاك امكانيات جهاز كويسة ممكن تشيل النويز بتاعه بالبريمير او برامج ادوبي التانية بتاعت الصوت. بس انا للاسف بستعمل الموبايل في المونتاج عشان الجهاز عندي بيهنج وكده، فبضطر ان انا استعمل الموبايل. وموبايل صعب ان انا اشيل منه النويز، فهتلاقوا ان الشارع معايا في فيديو والصوت قمر. بس انا بيني وبينكم كده بحاول ان انا اصور في اكتر وقت يكونوا هادين فيه او يكونوا نايمين. يعني تخيلوا كده، حتى لما بيناموا بلاقي عيل فجأة كده او راجل بيسلم على جاره اللي بقاله 50 سنة ما شافوش: ازيك يا عم محمد، ازيك يا عم عنتر، وازاي مش عارف ايه، وازاي خلانك، وازاي عمامك. وناس هتشاء بقى، الناس بتوع اخازينا بصل، وكمان روبيكيا، واي موتور بقى بتاع اي عربية، اي موتوسيكل، اي فيسبا، اي ابن تتولى معدي. يعني بحس كده ان انا عايز امسك الشارع كده و- واحبه واحضنه وابوس فيه واقول له ميرسي، ميرسي ان انت بتقدم لي ال... الانفعال دوت، وبتخلي فيه اثاره في حياتي ونكد وقرف بصوا انت، لو انتوا ركزتوا هتسمعوا صوت الشارع كويس. لو تركزوا شويه، هو مش محتاج تركيز، هو اوريدي هتسمعه. اوكي. المايك خامته نوعا ما كويسه، وهتلاقي كله مصنوع من البلاستيك، حتى الجزء اللي تلاقيه معدني دوت ده مش معدن، ده بلاستيك. بس معرفش بلاستيك ريحته، ريحه، بعشق الحاجه الجديده قوي. قمر قمر. انا كمان قريب هنزل لكم فيديو عن كورونا. هو انا ما عنديش كورونا، بس هو فيديو عن كورونا هتلاقوه في القناه، اكيد هينزل قبل دوت. و الستاند هيكون معدن، بس تحس ان هو ضعيف شويه، والبتاع دي بتلف كل الاتجاهات، تقدر تعمل كده، تعمل كده، تعمل كده، تقدر ترقص باليبي. يعني هو لطيف، تقريبا بيتفك تقريبا يعني. اوكي، بيتفك التريب التاني. سبحان الله، بحب اشوف العجب. نروح للسلك. السلك جامد جدا، حلو جدا، احمر جدا، وحش جدا، طوله مترين، حلو جدا جدا جدا. وفي حاجه كده بخصوص السلك اقولها لكم بالملاحظ في الاخر، والملاحظ دي مهمه جدا في فيديوهاتي، يعني هي فقره كده جديده انا زودتها. الملحوظات ديت مهمه جدا على فكره، دي اهم، مش اهم مني طبعا، اهم من المايك نفسه. طبعا بقى التجربه المهمه جدا واللي اساس المايك عليها. هنشيل دلوقتي البتاع ده، السوكت. استنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده معكم ماريو من قناة الماريون الجامد. كده انتوا سمعتوا من غير السوكت. ندخله تاني، معلش.
دلوقتي انا رجعت السوكت. اختبار تاني بقى، معلش استنوا، معلش. مروحة. على فكرة انا بصور والدنيا حر، وبقفل المروحة عشان اعرف اصور لكم. اوكي، نقفل المروحة. طبعا يا جماعة زي ما شفنا من شوية والاختبار اللي احنا عملناه جامد جدا، ان المايك شغال كويس وحلو جدا ولطيف. والفقرة اللي هي فاتت ديت انا هعملها من غير اي اديت في الصوت، يعني في اديت بسيط جدا انا بعمله في الصوت في المونتاج بتاع الموبايل مش هعمله، ونشوف الصوت هيكون عامل ازاي. بلس الاختبار بتاع عزل الصوت مش كويس. انتوا طبعا شفتوا النتيجة، مفيش عزل يعني. اوكي، نروح للفقرة اللي بعدها. طبعا زي ما شفنا في الفقرة اللي فاتت ان الصوت بتاع المايك شغال كويس جدا، بس العزل بتاع الصوت مش كويس. انتوا اكيد شفتوا دوت، مش لطيف. لا مش لطيف خالص، مش عاجبني. لا بس امر واقع. طالما انت في البداية، امر واقع، تقبل وتتعامل وتتعايش مع الموضوع، وتحاول على قد ما تقدر ان انت تواكب الموقف. مش تقول بقى ده مش عارف عامل الدوشة ومش عارف ايه مش هصور. لا، انت لازم تصور، لازم تعرف الناس، لازم توريهم ابداعاتك. طبعا لو انتم مميزين جدا وشفتوا الفيديو بتاع مكنة الحلاقة اللي انا صورته اول فيديو في القناة ديت، هتلاقوا ان انا بحط يعني بادجت كده، او يعني متوسط الفلوس اللي انا هدفعها في شيء انا اشتريه او محتاجه. فانا كنت حاطط 200 جنيه عشان المايك، ده اخري، مش هدفع اكتر من كده. ممكن 400 الصراحه، كنت هدفع 400 او 500، بس انا اشتريته ب 200. لا مش ب 200، لا استنوا، حطيت 200. انا كنت حاطط 200 في الاول. اوكي. عموما المايك دوت ب 100 جنيه. طبعا هو في واحد تاني ببلاش، يعني التوصيل ببلاش ب 125. وهو عموما اللي ب 100 جنيه دوت 25 او 22 جنيه توصيل برضو، فهي. وعلى فكرة هو سعره نزل جدا، هو كان سعره الاسبوع اللي فات، او هو كمان فكرة قديم، يعني بقاله سنتين واكتر. مش هقول معلومات قوي، بس هو بقاله فترة، وكان سعره 350. فهو دلوقتي سعره 100 جنيه يا جماعة، 100 جنيه. انا لو بعمل اعلانات هكسب ذهب، بس انا مش بعمل اعلانات. ب 100 جنيه 100 جنيه استنى كده، ايوه 100 جنيه، سعره 100 جنيه دلوقتي. وفي مايك تاني برضو هتكلم عنه بس الاسبوع الجاي ان شاء الله. ف اشترك في القناه برضو، يعني انا هفضل اقولها كتير على فكره. يعني انا بجح جدا، بس مش بجح قوي يعني. عيوب المايك ديت واللي ضايقتني قوي ان مفيش عيوب يعتبر، يعني بالنسبه للمواصفات اللي هي معروضه اصلا، وبالنسبه لسعره، وبالنسبه لكل حاجه مفيش عيوب. هو بس مفيش غير النويز والدوشه بتاعت الناس، ومش بيعزل الصوت. بس انت ممكن تتصرف، تجيب اللي هي السفنجه زي ما قلت، والبوب بوب فلتر دوت، وتتعامل. وكمان لو امكانيات جهازك كويسه تقدر تتعامل مع البريمير وكده، او الاوديو مش فاكر اسمه بتاع ادوبي دوت، تقدر تشيل النويز. ايوه، وتقدر تشيل الدوشه كمان. بس انا زي ما قلت كده، انا جامد جدا على فكره. ودلوقتي معانا فقره الملحوظات او الملاحظ او المعلومات الصغيره عن المنتج اللي انا بتكلم عنه. واول ملحوظه معانا هي، استاذنكم بس لحظه. لازم تشتروا السوكت دوت او الوصله دي، وهي بتكون عباره عن ولد وبنتين. ولد بيدخل في الموبايل، وبنتين يدخل فيهم المايك بتاع الجاك بتاع المايك. ودي بيستعملها برضو بتاع الهيدفون اللي هو بتاع الستريم بقى، ومايك بقى واوعى يا اسطى وجو مالناش دعوه بيه. بس اوكي، دي لو تشتريها اونلاين يكون احسن. وامازون دلوقتي، انا عارف ان انا بعمل اعلان كتير في الفيديو دوت، امازون عامله شحن مجاني
على منتجاتها، على اغلب منتجاتها. فانت لو تشتري ديت مع الشحن المجاني مع المايك هيكون احسن بكتير. وانا بقول لكم المعلومه دي عشان ما تعملوش غلطتي. انا لفيت المحلات كلها حرفيا وعديت الكوبري بتاع ترعه الزمر وفضلت الف، ولقيت في شارع جانبي محل جانبي وسالته وطلع بيبيعها من حظي. لكن انا لفيت كتير جدا على فكره، فضلت 3 ساعات الف عشان عايز اعمل فيديو النهارده. انا متعطل، المفروض اصلا كنت انزل فيديو من الجمعه ما نزلتوش. فالمهم ما تعملوش غلطته واشتراها اونلاين احسن. عموما انا جبتها ب20 جنيه، فشوفها بسوق بكام مع الشحن المجاني وهتبقى احسن لك. ملحوظه كمان، انت لو جبت الارم ستاند يعني بتحط كده وتثبت على الترابيزه او المكتب، وجبت الفلتر اللي هو سفنج، وجبت البوب فلتر، حطيتهم كلهم على بعض كده، وهتعمل بقى جو بقى يعني جامد، جو جامد وشكل جامد. بس البوب فلتر ديت لوحدها ب150 ولا 130 ولا 100 جنيه يا عم، والتانية دي ب15. والارم دوت الحلو منه ب170، فتكلفة برضه. فشوف انت الجو ده ماشي معاك ولا لا. وملحوظة كمان، حافظ على المايك، حافظ على المايك عشان لو باظ هتزعل جامد خصوصا في بدايتك. تقييم مارليون للمنتج دوت ان هو قيمة مقابل سعر، وكويس جدا بالنسبة لسعره. بس لو كان زودوا شوية حاجات يعني مش غالية قوي، وفي نفس الوقت تقضي الغرض، ويزودوا في السعر يعني شوية، ما كناش هنقول لا. فعلشان كده انا هقيمه 7/10. غير كده هو مايك لذيذ جدا وسعر كويس بالنسبة ان هو نزل حلو. لو عايز بقى مايك احسن من دوت شوية بنفس الشكل دوت ومعاه الارم ستاند وبوب فلتر ومعاه بقى هدايا حاجات كتيرة كده جامدة، فقدامك الام 800 او بي ام 800. بس دوت بيبدأ من 350 لحد 700. وغير كده هتحتاج كمان بتاع كده بيظبط الطاقة لازم تركبها معاه، ودي لوحدها 350 جنيه تقريبا او 300 جنيه او 450 جنيه. يعني الاجمالي كده اللي كله على بعضه اقل حاجة تجيبها في المايك دوت هتكون 600 جنيه او 700 جنيه. وافتكر ان هيكون في تقليد، يعني خليك في الهادي، خليك في الحنين. او بقى لو انت معاك فلوس بقى ومش فارق معاك، ففي حضرتك حاجات ب2000 و3 و4 و5 فخليك في الهادي. او لو عايز بديل بقى صغنن ومحنتت كده، فاستنى الفيديو الاسبوع الجاي، واشوفكم على خير.